اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم كن لهم مؤيدا وظهيرا. اللهم كن لإخواننا المرابطين في المسجد الأقصى، اللهم فرج همهم، اللهم انصرهم، اللهم نفس كربهم، اللهم داو جرحاهم، اللهم عاف مبتلاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم ارحم موتاهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم كن لهم مؤيدا وظهيرا. اللهم كن لإخواننا المرابطين في المسجد الأقصى، اللهم فرج همهم، اللهم انصرهم، اللهم نفس كربهم، اللهم داو جرحاهم، اللهم عاف مبتلاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم ارحم موتاهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم كن لهم مؤيدا وظهيرا. اللهم كن لإخواننا المرابطين في المسجد الأقصى، اللهم فرج همهم، اللهم انصرهم، اللهم نفس كربهم، اللهم داو جرحاهم، اللهم عاف مبتلاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم ارحم موتاهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم كن لهم مؤيدا وظهيرا. اللهم كن لإخواننا المرابطين في المسجد الأقصى، اللهم فرج همهم، اللهم انصرهم، اللهم نفس كربهم، اللهم داو جرحاهم، اللهم عاف مبتلاهم، اللهم
اللهم ارحم موتاهم اللهم تقبل شهداءهم اللهم كن